لي زامي السلام عليكم، مرحبا بكم في درايف ويتساد. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم واحد الطوموبيله تبارك الله زوينه كتعجبكم بزاف، كتعجبني بزاف. عاوتاني مرسيدس كلاس او كوبي. الوغ في هاد لا فيديو نحتاجكم بزاف حيتاش عندي واحد صاحبي باغي يشري طوموبيل وما عارفش واش ياخذ هاد لا كلاس او ولا لا سيري 3 بحال اللي دوزنا. دونك قولوا لي في لي كومونتير الا كنتو في بلاصتو واش تاخذوا هاد لا كلاس او كوبي ولا لا سيري 3 جديده ديال 2020. الوغ هاد لا كلاس او كوبي خرجات في 2017 باك اي ام جي بلس فول اوبسيون. فهاد الكحل كيجي معاه بزاف. الوغ غنوريكم لي ديتاي اكستيريور و انتيريور. الوغ القدام كيف كتشوفوا اول حاجه كيبان لكم سي هاد لو لوغو مرسيدس كبير في لا كالوندر ديامونتي. هنايا لا كاميرا 360 باك اي ام جي. دونك لي بار شوك عراض على العاديه. هاد لي فو فول ليد ملتي بيم اون اوبسيون. الوغ ملتي بيم باش كتعرفوهم كيكون فيها بوله كبيره، العاديين ما كيكونش فيهم هاد البوله كتكون شاعله ديما. اي لي فو جور كاينين جوج، لا كلاس سي كاينه غير وحده، اي لا كلاس اس كيكونوا فيها ثلاثه. لا كلاس سي هي اختها الصغيره، اي لا كلاس اس هي اختها الكبيره. يا تشوفوا ان كاينين بزاف د الحوايج في هاد لا كلاس او خداتهم من لا كلاس سي ومن لا كلاس اس. يشوفوا هاد لي جونط باك اي ام جي 20 بوس زوينين بزاف. لي زيتريي غري اي لي فران بيرسي فونتيلي باش طوموبيله تفراني مزيان. دو بروفيل عندها واحد لا لين زوينه بزاف كوبي. الزوينه سي كو هنا ملي كتهبط الشراجم غنوري لكم من بعد ما كاين حتى حاجه الوسط، كله هنا كيكون محلول. الوغ هنا عندنا لا كاميرا 360 لي ديتاي كاملين كحلين. لي جونط عاوتاني مانيفيك. يشوفوا اللور. الوغ اللور ديال الطوموبيل زوين بزاف. كيقولوا كيشبه لا لاغونا، ولكن شوفوا الدراري الدراري ماشي لاغونا هادي راه مرسيدس، مابقاوش تقولوا هاد الهضره. لي فو فول ليد شوفوا ديامونتي بحال الديامون، داكشي كيبري زوينه بزاف. الوغ باك ام جي دو بو ديشابمون. هنا عندنا هاد لي زونطري دير واخا فيك، لي سورتي هنايا فيك ولكن ماشي مشكل زوينين. هاد لو لوغو مرسيدس باش كتحل الكوفر. اي لا كاميرا 360 كتخرج حتى هي. الوغ السالو ديال الطوموبيل داير بحال هكا. واخا كوبي لو كوفر تبارك الله كبير. هنا لتحت عندك رونجمون اي كيتسد الكتريك. لا لين ديال الطوموبيله تبارك الله مانيفيك، انا كتعجبني بزاف. دابا غندوزو للانتيريور. كيف كتعرفوا مرسيدس جداد الانتيريور عندهم مانيفيك. هاد لا كلاس او فهاد لا كونفيغوراسيون كحله اي الانتيريور بالاحمر والكحل كيجي زوين بزاف. باك ام جي الباب هنا عندنا كوير نوار كوير روج. هاد لي سياج الكتريك شوفون لو لوغو مرسيدس لو لوغو ام جي. الانتيريور ديال هاد لا كلاس او مانيفيك. كيف قلت لكم هاد لا كلاس او فيها بزاف د الحوايج ديال لا كلاس اس وديال لا كلاس سي. الوغ اول حاجه ديال لا كلاس اس هو هاد لو وايد سكرين، هاد لي زيكران كبار. نقول لكم واحد الحاجه، لا كلاس او ولا بد تاخذوها بهاد لي زيكران، حيت كاينين شي وحدين ما كيكونش فيهم ليكران، كيكون ليكوي ما كيجيش زوين بزاف. اي لا كلاس سي خدات منها هاد لابارتي هادي اللي جات زوينه بالعود ماشي بالنوار الكحل، حيت العود كيجي زوين بلوز اليغون بلو كلاس وما كيتشردش دغيا. الوغ هاد لي زيكران كيف كتعرفوا مرسيدس تقدر تبدل بزاف د الحوايج. افيشاج سبور كلاسيك بروغريسيف. الوغ غنديرو بروغريسيف ولكن كيبان زوين بحال هكا. لو فولون باك ام جي فيه لي باليت هنايا. اي هاد ليكران هنا فين كتقاد لي ريغلاج ديال الطوموبيل. الوغ هنايا نديرو ليكليراج نبدلو لا كولور حيتاش فيها واحد ليكليراج دامبيونس كيبان لكم هنايا زوين بزاف سورتو بالليل. الوغ غنبدلو نورمالمون البلو هو اللي زوين، غنديرو احمر باش نشوفو كي كيتبدل هنايا. الوغ بالليل كيبان ليكليراج واعر بزاف. هنا كاين ان توفرون. الوغ البلايص اللور سان كوبي كاينين غير جوج بلايص. عادي اللي بغى البلاصه بزاف ما ياخدش ان كوبي ياخد برلين. هنا فهاد ليكران كتلقى عاوتاني لي ريغلاج ديال الطوموبيل، لي مود دو كوندويت، كاين لو جي بي اس، كاين لا راديو ابل كاربلاي. هنا عندنا هاد لي سورتي ديال لا كليم بحال دي توربين ديال الطيارات يشعل فيهم الضوء بالليل. هنا لا كليم. هنايا لي مود دو كوندويت. هنا باش كتقلب على البلاصه حيت الطوموبيله كتستاسيوني اوتوماتيك ستارت اند ستوب. هنا هاد لو بوطون هي باش ملي كتطلع للطوموبيل كتجر الصمته بوحدها
طوموبيله عامره بلي تكنولوجي عاوتاني بحال لا كلاس اس لي مرسيدس جداد كاملين ولاو فيهم لي تكنولوجي ديال لاسيستونس دو كوندويت ديال هنايا لافيشاج تيتوت فيها كلشي. دابا غنبركو على ستارت وغنضربو دويره بهاد الطوموبيل ونشوفو كي دايره. الوغ مرحبا بكم في هاد لا كلاس او 220 كوبي. كيف كتعرفوا هنا لوفيي د فيتيس كدير دي اي كتزيد بسم الله خويا صاحبي هذا. الوغ اول مره نطلع في هاد لا كلاس او كيف قلت لكم محتاجكم بزاف حيت صاحبي ما عارفش واش ياخذ هاد لا كلاس او ولا لا سيري 3. نتوما اللي غتعاونوه في هاد لي فيديو. كيف كيبان لكم هيد اب ديسبلاي فيه لا فيتيس ديال الطوموبيل. اي ما نكذبش عليكم الطوموبيله ديما كانت تعجبني. ملي خرجت هاد لا او كوبي الديزاين ديالها كان واعر بزاف احسن من لا كلاسي. هذا هو المشكل ديال الطوموبيل حيتاش ما عندهاش لا كونكورونس ما عندهاش طوموبيله كتجاوب هاد لا كلاس او ودي حتى هي. ولكن اللي خايب سكو هاد لا كلاس او كتغطي على لا كلاسي. لا كلاسي اللي طوموبيله زوينه بزاف ولكن اللي عنده كلاسي وكيطلع لهاد لا كلاس او كيشوف هاد الانتيريور راه ما كتبقاش عاجباه لا كلاسي ديالو. Alors طوموبيله تري كونفورتابل فيها هاد 4 سيلندر 2 لتر 194 شوفو. طوموبيله اسي بويسون ديال لا فيل ديزل كونفورتابل ما كتكونسوميش بزاف. لا كونسوماسيون ديالها اوتور دو 8 لتر 8 لتر مزيانه في لا فيل تري كونفورتابل. دابا حنا في الطريق شويه محفره ما كتحس بوالو واخا فيها 20 بوس لي جونط كبار بزاف مي لي سسبونسيون مزيان. عاد باش كاينه اون اوبسيون لي سسبونسيون بنوماتيك. الوغ الثمن ديالها ملي خرجات كان شويه غاليه. الوغ جديده فايته 90 مليون 90 مليون 4 سيلندر 2 لتر ديزل. انا متفق معكم غاليه بزاف ولكن اللي مزيان هو في لوكازيون كتقدر تشريها ما بين 55 و 65 مليون. كوبي كبيره طويله البلايص اللور كاينه البلاصه ولكن صعيبه تركب ليهم. غاليه ما كبيراش بزاف ما عندهاش لا كونكورونس ماشي 4 بورت اكثر من 90 مليون. لا فيغيتي صعيبه في طوموبيله بحال هكا ساشو كو 90 مليون تقدر تاخذ بها بزاف د الحوايج. تقدر تاخذ بها رانج روفر تقدر تاخذ بها 4x4 ولا اي حاجه ولكن راه كتبقى مرسيدس يكون لها واحد لي شوا ديالو لو كود كور. دي فوا غير كتشوف طوموبيله كتعجبك ما كتبقاش تفكر لا 90 مليون نقدر ناخذ هادي وهادي. حنا كنا مود كونفور غنديرو مود سبور بلس. الوغ لا روبريز فيها مزيانه تيبقى ديزل ولا ما يمكنش تسناو من شي ديزل شي حاجه اللي طالعه بزاف. الوغ دابا غنجربو هاد ستاسيون اوتوماتيك كتبرك على هاد البوطون هي كتلقى لك بلاصه بوحده. هنا كتقول لك كلشي. ها هي لقات بلاصه. نشوفو واش تستاسيوني مزيان ولا ستاسيوني كي كنستاسيونيو حنا.
الطوموبيله كتفراني بوحدها كدير الدي بوحدها كدير كلشي بوحدها. لي زامي جيسبيغ تكون عجباتكم هاد لا او 220 دي كوبي. طوموبيله زوينه بزاف. قولوا لي نتوما واش تختاروا هاد لا او ولا سيري 3 في لوكازيون. الثمن ديالها مزيان ما كتكونسوميش 1300 قليله كونفورتابل كلاس بارفيت. جيسبيغ تكون عجباتكم نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.